السلام عليكم. تعليم رسم المناظر الطبيعية، الدرس 437. في البداية دائما تلوين السماء، اللون الأصفر أوكر والأصفر الحامضي مع الأبيض على الجهة اليمنى. الوسط غادي ندير اللون البنفسجي والأزرق والأبيض، وغادي ندمج ما بين اللونين وما بين نقطة الإدماج. شوفوا اللون كيفاش كيتغير، كنحصل على لون آخر بنفس الطبقة على الجهة اليسرى. غنمشي بنفس اللون ولكن غنضيف اللون الأصفر، والوسط غنبقى على نفس الطبقة ديال اللون، أي اللون البنفسجي والأزرق. وعلى الجهة اليمنى واليسرى غندمج وسط اللون باش يعني ياخد اللون من الجهة اليمنى والجهة اليسرى. غنحصل على لون سماء متداخل، ونبدا في رسم السحب بالاصفر، اللون الاصفر. وشوفوا هذا اللون ديال السحب كيفاش غيتناسب مع الالوان اللي كاينين في الخلفيه ديال السماء. نحاول دائما ندمج اللون ونعطي مساحه، ثم نظلل على الجهه اليسرى السحب باللون البنفسجي والاحمر والاسود خفيف مع إضافة للأصفر. على مستوى خط الأفق غنبدا في رسم جبال في الخلفية، غتكون ببنفسجي وأبيض وأزرق مع إضافة للأسود والتخفيف ديال اللون الأبيض. وغادي نحاول ندخل باللون داخل السحب باش تبان السحب يعني متداخلة مع الجبال. غادي نحاول نخفف الجبال باللون الأبيض باش نعطي إضاءة وانعكاس لهاد الجبال. في نفس الوقت وبنفس الطبقة ديال اللون غنضيف الأزرق والأخضر والأسود. شوفوا اللون كيفاش تغير باش ندير جبال أخرى متدرجة. وهاد الألوان راه ما غتبانش حتى غادي ندير ما تبقى من تفاصيل المنظر باش تبان كخلفية. غنضيف على نفس الطبقة الأسود باش ندير تلال غتكون دائما في الخلفية، ثم نوزع لون أصفر وأخضر وأبيض. لاحظوا اللون لون زيتي غندرجو كذلك بإضافة الأزرق والأخضر ونداخل ما بين الألوان. وإلا لاحظتوا في هذا الفيديو راني ما درتش تخطيط، ونستافدوا بأن هناك بعض المناظر كنديروا لها تخطيط، وهناك بعض المناظر لا تحتاج منا لتخطيط، وحتى على حساب مهارة الفنان. احيانا راه ما كيكونش تخطيط، لان المنظر التخطيط ديالو تركيبة سهلة، بخلاف بعض المناظر الطبيعية اللي كتكون تركيبتها ديال الابعاد معقدة شيئا ما. لذلك خصنا نحدد الخطوط ديال الطول والعرض والابعاد باش نبنيو عليها الالوان. الان غادي نحاول ندير واحد الكوكتيل ديال الالوان في المروج. بطبيعة الحال اللون الاخضر غنضيف عليه اللون الاصفر والاسود والاحمر كذلك. المهم غندير واحد التشكيله ديال اللون الاخضر في الوان الظل، وغنصنع واحد الطريق كيف ما كتشوفوا، ونضيف اللون الاسود والبنفسجي والاحمر مع الاصفر، وندخل عليهم الاخضر، لان هذه كلها مروج غتكون فيها خضره وحشائش. لذلك غندير لها الارضيه ديالها كلها تقريبا فيها اللون الاخضر، مع انني كنغير الالوان، ولكن الاخضر راه داخل ضمن التركيبه. وحتى الاصفر احيانا حتى هو كنضيفه، لان كنهيئ الفراش لالوان ضوء جايه. وهاد التوزيعه درتها بفرشاه المروحه. وشوفوا هاد الفرشاه ديال المروحه وروعتها في تحديد الوان الظل. غنبدا باشجار على مستوى خط الافق، درت اللون الاسود والبنفسجي والازرق والاخضر. شوفوا درجة اللون، دائما اللون في الوان الظل اللون الاسود راه داخل. وهاد المسألة خاصنا نتفقوا عليها وتكون من المسلمات عندنا، لان اللي كيدعي بان اللون الاسود ما كاينش راه ما عنده حتى دليل. لاحظوا ضربات ديال فرشاة المروحة في تحديد ألوان ظل الأشجار على الجهة اليسرى.
كنحاول دائما برأس الفرشاة باش نصنع اشجار ديال الصنوبر غتكون هنا بشكل اخر. وهنا الاشكال ديال اشجار الصنوبر متغيره. شوفوا كيفاش كنغير اللون حتى في الوان الظل، احيانا كنضيف الاحمر والاصفر واحيانا كنضيف الاخضر. والتركيبه ديال اللون راه دائما الاسود داخل، رغم انني كنغير الوان اخرى ولكن اللون الاسود ثابت في التركيبه. لان مني كنذكروا اللون ديال الظل كنتفكروا دائما اللون الاسود. وهذه المساله حاولوا تعقلوا عليها لانها مهمه في تحديد الالوان واختيار الالوان. وحنا قلنا بان كل ما حددنا الالوان وكل ما يعني عرفنا طبقه اللون اللي غنخدموا بها كل ما سهل علينا المنظر، وكل ما دخلنا في الاحترافيه وزدنا في البراعه ديال الرسم ديالنا. على الجهه اليمنى غنبدل طبقه اللون. شوفوا على الجهه اليسرى كيفاش اللون الاسود اللي دخلته مع البنفسجي والاحمر خفيف هنا، وعلى الجهه اليمنى كيبان اللون الاسود قوي. علاش؟ لانني ما دخلتش اللون الابيض على الجهه اليمنى، بخلاف الجهه اليسرى راني مدخل اللون الابيض باش نبين واحد الانعكاس ضوئي في الوان الظل. نتوما كتلاحظوا هاد التغييرات اللي كندير عبر التحولات ديال الرسم ديالي، ودائما هاد التغير اللوني في المنظر راه حاضر. نحاول نراعي الانعكاسات الضوئيه ووضعيه العناصر في المنظر بحال الاشجار والتلال والصخور. دائما الوضعيه هنا ماشي هي هنا، لذلك كنغير اللون رغم انني كنستعمل لون الظل. شوفوا التوزيعه هنا على الجهه اليمنى كيفاش درت لها وكيفاش اللون تغير. ضفت ليه اللون البنفسجي وغنضيف حتى اللون البني مع طفيف او قليل من اللون الاخضر. هنا غنضيف اللون الاحمر الان والبنفسجي. ودائما راه كنحاول ندير الوان متقاربه ومنسجمه باش تبقى عائله الالوان في المنظر الطبيعي مترابطه. وحنا قلنا سابقا بان المنظر الطبيعي راه عائله من الالوان، يعني كندير اللون هنا وهنا وهنا ونوزعوه هنا وهنا حتى نحظى بالتركيبه المترابطه ديال الالوان. الالوان المنسجمه كتعطينا منظر طبيعي واقعي واحترافي. هنا ساليت توزيع لون الظل على الاشجار اللي في مقدمه او عفوا اللي في خط الافق. لاحظوا الان الخلفيه كيفاش بانت، المروج على الجهه اليسرى. باقي لينا هاد المساحه كلها خاويه، غادي تشوفوا كيفاش غادي نبداو نرابطوا في الالوان. الان غنضيف واحد تضليله خفيفه باللون بنفسجي وازرق واسود مع بني مع الاصفر باش تبقى الجهه اليمنى ديال السحب مضيئه والجهه اليسرى فيها ظل وانعكاس ديال الظل. نحاول ندير بعض الانعكاسات الضوئيه باللون الاصفر والابيض على الجهه اليسرى بالنسبه للسحب بفرشه الانجيلو بطبيعه الحال، ضربات خفيفه. نحاول على اللسع فقط باش يبان لي الانعكاس ضارب على الجهه اليسرى. ولاحظوا من هنا غتبدا التوزيعه ديال الوان الضوء من هذه النقطه بالضبط، لان لون الضوء عندي هنا منعكس على الجهه اليمنى في اليسار وعلى الجهه اليمنى على اليمين. لاحظوا كيفاش غنوزع على الجهه اليمنى الالوان. درت الاحمر والبنفسجي والاسود والاخضر، وما غاديش نديرو كامل، غادي نحاول نخفف على الجهه اليمنى. دائما راه اللون الاخضر كما قلت راه حاضر في هاد التلال اللي كتشوفوا فيها. اللون الاخضر راه حاضر بامتياز لانه هو الخلفيه وهو لون العمق. كنجي ندرج اللون، يعني نضيف ليه الاصفر ونضيف ليه الاحمر، ولكن في الاخير غندير تركيبه ديال اللون الاسود قويه لتحت باش يبان ظل على الجوانب. هاد المساحه كلها اللي بقات لتحت، ولا الى قلت لكم لتحت راه مقدمه الصوره. حنا دابا من زاويه الرؤيه ديالنا كنشوفوا الصوره
على حسب الدرجات ديالها. هاد المراحل اللي كنرسمو فيها باللون الاسود مقدمة الصورة، والخلفية ديال الصورة راه نقدروا نقولوا هو لون السماء والسحب. حاولوا دائما تفهموا معايا هاد المسائل باش يسهل عليكم الشرح. والوسط راه هما الاشجار اللي كيبانوا على مستوى خط الافق. كنوزع الان احجار وصخور، ثم ندير طلاء هاد البحيرة او الواد اللي كاين في المنظر باللون الازرق والبنفسجي والابيض اللي ضفت ليه الاخضر. ولاحظوا اللون كيفاش دير، ضروري الاخضر كندخلو باش يبين لنا الانعكاس الخفيف ديال الالوان المروج والاشجار، ويبقى اللون دائما تابع للتركيبه اللي غتكون في المنظر الطبيعي ديالي، وما يكونش النشاز في المنظر، وتكون حتى الالوان حلوه في النظره وحلوه في التداول. انا في هذا المنظر حاولت ندير توزيع ديال لون الظل ككل. اللون البني غنديرو في الطريق، شوفوا درجه اللون البني. اللون البني اللي في الطريق ماشي هو اللي تحت المروج في المياه. ضروري خصني نغير رغم التركيبه اللونيه. ضفت لي الاصفر بقوه، تحددت لي الان المعالم ديال المنظر ديالي. غنبدا في توزيع التفاصيل والضوء، ولاحظوا معايا خطوه بخطوه باش تفهموا وتستوعبوا. على الاقل تخرجوا ب50% من الاستيعاب ومن الفهم ومن التقنيات، من فهم التقنيات. على الجهه اليسرى في اشجار الصنوبر درت احمر وبنفسجي مع اسود وابيض، ثم على الجهه اليمنى درت الاخضر مع الاصفر والاحمر. غنوزع الاضاءه دائما من الفوق ونخلي واحد النسبه ديال اللون الظل لاعبه دورها وعاطياني الواقعيه. فرشاه المروحه اللي صنعتها بيدي جبتها على اساس انها دائريه، وحاولت نسطحها باش تعطيني هاد الضربات وتسهل عليا توزيع مثل هاد الضربات. نحاول نضيف اللون البرتقالي والبني على الاخضر، وندير تنوع لوني هنا غيعطيني واحد الكوكتيل رائع كيف ما غتشوفوا. وبطبيعه الحال هاد الالوان اللي غندير في الاشجار كلها خرجتها من الالوان الظل اللي درت هنا في المنظر. لاحظوا معايا الجذوع الان باللون الاسود والبنفسجي والاحمر. نحاول نوزع على الجهه اليمنى كذلك. شوفوا الجذوع وشوفوا الفرشاة الدائريه اللي كنستعمل باش رسم الجذوع لون اسود واحمر. عفوا، راه دخلت البنفسجي على الجهه اليمنى وفي بعض الجذوع كيف ما شفتوا اللي غتبان في الخلفيه. اتفقنا بان دائما الالوان اللي كتكون في الخلفيه راه كتكون فاتحه. هذه المساله انتبهوا ليها حتى هي. ثم نوزع اللون الاخضر اللي دمجته مع اللون الاصفر والاحمر. راه ما كيبانش لكم الاحمر هنا في الاخضر، ولكن راني ندير اللون الاحمر كنديرو بدرجه خفيفه باش ما يبانش. وحتى الوان السحب غتبان على الاشجار منعكسه. وكل لون راه عنده دور في المنظر الطبيعي. كل لون كتشوفوا فيه عنده دور، لا بد ما يعطي انعكاس ضوئي في المساحه اللي كاين فيها. غنوزع بعض الخضره واللون الابيض والازرق والبنفسجي على الخلفيه اللي كتبان لكم تحت السحب مباشره، وغنضيف اللون الاخضر والاصفر كذلك ونوزعه على الاشجار. بطبيعه الحال راه كنوزع اللون هنا على ضربات من هوك وهوك، ماشي ضروري نعرف فين غنضرب، ولكن نوزع في المساحه اللي فيها الظل، ما نداخلش الالوان. يعني هذا هو المهم. المهم انني ما نداخلش الالوان، تكون الالوان موزعه على حسب الاضاءه. راه فين ما نقول لكم يعني توزيع على حسب الاضاءه، ما نكدسش الالوان، ما نديرش بقعه هنا وننتقل وندير بقعه هنا، لا نرابط الالوان ونخلي دائما الفراغات ديال الظل باينه، ونعطي الاتجاه ديال الاضاءه فقط صافي وسهله العمليه. كيف ما كتشوفوا غنعطي اضاءه للجذوع باللون بني فيه البنفسجي والاحمر والابيض والاسود، ثم غنضيف الاصفر اوكر حتى هو مع التركيبه
والابيض. وعلاش كنبدل اللون هنا؟ هاد اللون ديال الاضاءة بالنسبة للجذوع راجع لاشكال الجذوع، ماشي للاضاءة. اشكال الجذوع كل جذع عنده لون، لذلك كنستعمل اللون الذي يليق به والاضاءة التي تليق به. غنخرج جذوع باللون الاسود والاحمر، جذوع رقيقة بفرشاة لسان الطير. نقدر مثلا نكدس من الجذوع، يعني ندير الجذوع بقوة، ونقدر نديرها خفيفة كهذه، يعني بحيث ما يكونش عندي مبالغة في الجذوع. راه هنا مني كنشد من الصورة مثلا، كناخد من الصورة، ما كنديرش الصورة طبق الاصل، راه كنجتهد في النقل، لا بد ما نزيد اضافات من عندي ما كاينينش في الصورة. وهنا فين كتكون لمسة الفنان اضافة على ما يرى ويرسم. الجهة اليمنى اغلبية الجذوع درت ليها البنفسجي والاحمر والابيض مع الاسود بطبيعة الحال. ولاحظوا التركيبة ديال الالوان هنا بانت ديال الجذوع. ثم غنوزع باللون الاسود والاصفر والاخضر. واللون الاسود والاصفر راه كيعطي اللون الزيتي، واللون الزيتي كنستعملوه في لون الظل بطبيعة الحال، ولكن الا فتحناه باللون الابيض والاصفر ما غيبقاش لون الظل. لاحظوا ضربات ديال فرشاة الانجولو على الاشجار او على الشجرة اللي على الجهة اليسرى. لاحظوا غنحاول نغني ليها الجذوع، ونمشي للجذوع الاخرى ونوزع لون بني فيه البنفسجي. وهذا اللون البني فيه بنفسجي غادي نوزعه كتركيبة على الاشجار بلا ساعات، فقط بالجوانب، وندخلوه على الاخضر باش يعطيني واحد الانعكاس ضوئي. هذاك الانعكاس الضوئي منين جاي؟ شوفوا معايا هاد التلال كيفاش مبنية في العمق، فيها البني بنكهة البنفسجي. لذلك هذيك الانعكاسة خصها تكون في الاشجار، لان الصورة دائما كتعكس الوان المنظر كامل، واخا ما يبانش لك اللون راه منعكس في الصورة في الاصل. حنا في الطبيعة احيانا ما كيتبانش لينا الوان، ولكن مني كنصوروا هذيك الاضاءة ديال الصورة كتعطينا واحد الالوان اضافية ديال الآلة. خاصنا نستعملوها حتى هي في الرسم، لانها هي اللي كتعطينا الشكل ديال البعد الثلاثي. راه لولا هذيك الانعكاسات راه ما يبانش لك المنظر، يعني كانه شكل ثلاثي، يبان لك مسطح فقط. لذلك احترموا هذه المساله ديال الانعكاسات الضوئيه، وشحال من مره تكلمت عليها، لان الانعكاس راه مهم جدا، خاصنا نعرفوا. هنا شوفوا هذه العمليه ديال الضربات، هنا انعكاس ضوئي، انعكاس ضوئي باللون البنفسجي والابيض والاصفر والاخضر. ثم غادي نحاول ننوع الالوان، ندير الاصفر والاخضر والازرق والاصفر والابيض والبنفسجي والاسود والاحمر، وهكذا. غتشوفوا هاد التركيبه ديال الالوان هنا اللي كنضرب باش نبين تنوع الحشائش اللي كاينين في هذا المنظر الطبيعي اللي غادي يعجبكم. يعني اكيد غيعجبكم، لان في تنوع جميل وفي تفاصيل دقيقة وجميلة، وحتى المنظر يغري بالمشاهدة. لون أخضر كنبدل يعني الدرجة ديال اللون، كنضيف الأزرق مع الأخضر، ونضيف الأخضر مع الأسود والبنفسجي مع الأصفر، وهكذا. المهم غندير تنوع ديال الحشائش هنا والمروج، وفي الأخر غنختمها بلون أصفر وأبيض فاقع غيعطيني الإضاءة والانعكاسات الضوئيه. ولا لاحظتوا راني مخلي فراغات فيها لون الظل باش هي اللي غتحدد ليا البعد الثلاثي في المنظر. نمشي للجهه اليسرى، نبدا نوزع في اللون الزيتي الاخضر، يعني او البيستاج الاخضر والاصفر، ونحاول حتى هو نضيف عليه الاصفر فوقه باش يبان كاضاءه ويبان تنوع لوني تما. وشوفوا هاد المروج كيفاش كتبان بهاد الضربات، مجرد ما كنحط عليها الفرشاة كتحيا وكتغير شكلها بطريقة مفاجئة وجديدة. لاحظوا الجهة اليسرى، اقصى الجهة اليسرى كذلك اللون الاخضر، وهذا اللون الاخضر اللي كتشوفوا فيه منوع هنا
راه فيه بزاف ديال الدرجات، راه استعملت الاصفر والازرق والبنفسجي والاخضر والاسود، ولكن كنحاول نلعب بالطبقات. يا راه الا بغيت نحصل مثلا على لون بيستاش كندير الاصفر بزاف ونضيف شويه الاخضر ونضيف عليه الابيض كذلك بزاف باش يعطيني البيستاش. هاد المساحه اللي كتشوفوا فيها بقات بنيه غادي نحاول نوزع فيها اللون الاصفر. اصفر راه فيه الاخضر، راه ماشي اصفر بوحدو، ولكن راه فيه الاخضر باش يبان من ضمن المنظومه ديال الالوان اللي درت. وفي هاد الضربات نحترم الشكل اللي صنعت ديال الطريق، ثم ندير الاصفر والابيض من الفوق. هاد الاصفر والابيض اللي هو طبقه واحده غنوزع على المنظر كامل، وبالتالي غنحصل على واحد الالوان منسجمه رائعه. شوفوا التركيبه ديال الالوان كيفاش بانت في المنظر، والاصفر هو اللي غيزينه ويبينه في الاخير. على هاد المساحه اللي بقات ديال هاد الحشائش اللي بجنب الواد غندير لها لون اخضر فيه الاسود، يعني ضفت فيه الاخضر والاصفر وضفت ليه الاسود والبنفسجي عفوا، عطاني هاد الدرجه هادي. وغنخففو حتى هو بالصفر خفيف باش يبان تنوع لوني تما في انعكاسات. الان غنبدا نضل ندير الظلال ديال الجذوع بلون اسود واحمر بطبيعه الحال مع بنفسجي احيانا، ثم ندخل العمق ديال الاحجار والصخور اللي كاينين في هذا المنظر باش نبدا نكون في تقاسيم المنظر وإحياء المنظر، تبان التضاريس ديالو والمعالم ديالو. الجوانب ديال الواد كذلك لون اسود وبنفسجي واحمر. لاحظوا الفرشاة مدورة ومسننة. نبدا نسرح ب يعني الظل على الجوانب، ثم كذلك في عمق هذا المنظر، ونبدا نعطي في هذه التوزيعه ديال اللون البني، لون بني قاتم. لاحظوا فيه اللون اسود واحمر وبنفسجي. نبدا ندير في الاحجار الصخور اللي كاينين في الواد. شوفوا الوضعيه كيفاش كنوزعها، ثم نداخل ما بين الصخور ونعطي العمق لهاد المروج باش تبان وتحدد، ما تبانش كتله لونيه واحده. نعمق تفاصيل، ندخل هنا وهناك. شوفوا هاد المساحه اللي بقات لتحت على اقصى اليمين كتبان بحال شي تراب رمل بجانب الواد، ولكن ما واضحش المعالم ديالها، ما واضحش اشنا هي، اش من نوع ديال التراب تما والوضعيه ديالها. غادي نشوفوا كيفاش غنداول معها الالوان وكيفاش غنستعمل لها الحيل باش نخرج منها الاضاءه. نحاول نوزع كذلك ضربات على الجوانب ونبين احجار تما وتراب ورمل وحشائش داخل المياه الواد، ثم اللون الاحمر والبني بطبيعه الحال غنوزعو باش يعطيني الانعكاس ديال ما تبقى من المنظر. شوفوا هذا اللون راه كيوحي لنا بان المنظر ديال الاشجار ضارب بالظلال ديالو الانعكاس على جوانب الواد. ندخل دخلات خفيفه باللون البني داخل هاد الحشائش وهاد المروج، ثم نعطي اضاءه للرمل والتراب اللي بجانب الاشجار. لاحظوا كيفاش بان. نحاول نعطيه اضاءه اخرى بالابيض، ثم نمشي للصخور الان اللي بجانب الواد. دمجت اللون البنفسجي والازرق والابيض والاخضر، عطاني هاد الدرجه. وغنبدا من الفوق ديال اللون ديال الظل نبدا نجيب الاضاءه بالفرشاه مسطحه، فرشاه الانجولو مسطحه. لاحظوا الضربات ديال الفرشاه، مجرد ما كنحط راس الفرشاه كنحاول نجر جره خفيفه باش تعطيني الموتيف والتحديدات، ونحتفظ دائما على جهه الظل لتحت باينه. راه لون العمق راه هو اللي كيعطي الفارق. واخا دير الاضاءه ما تقضيش على لون الظل 100%، خلي واحد النسبه ديال لون الظل، ولا اقتضى الحال حتى هو يعطي انعكاس بالدرجه ديالو. غندير اللون الابيض من الفوق باش نختم الاضاءه والتدرج اللوني هنا، وتبان ليا تضاريس والمعالم ديال الصخور اللي كاينين بجانب هاد الواد.
ولاحظوا التوزيعة ديال اللون. لون كيف ما قلت لي فيه الابيض والازرق والبنفسجي والاخضر، باش يعطيني واحد التركواز ب خليط يعني كبير، كثير وكبير. ثم غنبدا نوزع في اللون الاخضر مع الازرق والبنفسجي على الجوانب دائما، باش نختم ونحدد هاد التضاريس اللي كاينين هنا والتفاصيل اللي كاين، الاحجار وحشائش بعد الرمل وبعد الحشائش ضروري في اللون الاخضر واللون الرمادي، لون بني، لون اصفر. هنا غنعطي الانعكاس ديال الظل ديال الاحجار. شوفوا العمليه ديال الانعكاس كيفاش كندير لها. ندخل كذلك في اللون البني، نمشي للمساحه اللي في العمق ديال الواد باش نبين بان هناك انعكاس ديال الاحجار في المياه. شفتوا هذه الحركه كيفاش عطاتنا الانعكاس. نمشي بالسكين على الجهه اليسرى باش ندير اضاءه للصخور، ودمجت اللون الابيض والازرق والبنفسجي والاخضر والبني والاسود، عطاني هاد الدرجه. الجوانب غندير بنفسجي وازرق واخضر وابيض. وشوفوا الاحجار كيفاش بانت بهاد اللمسات الاخيره. نضيف على الجهه اليمنى، ونبدا الان ندير واحد الاطلاله ديال التحديد او الفينيسيو. اولا كنبدا بعمق الصخور باش نحدد ليها المكان ديالها والانعكاس ديال الظل ديالها، وتبان الوضعيه ديالها في المنظر الطبيعي بهاد الاطلاله ديال الظل اللي درت. لمسات ديال الظل غتبين لينا الشكل ديال المنظر. غنتمم ما بقي من عمق في هاد الحشائش بتوزيعه خفيفه للون البني اللي ضفت ليه اللون الاصفر والاحمر. لاحظوا ملي غندخلو حتى هو غيعطينا غنى في الالوان اللي بقات الاولى. نوزعو في الاماكن اللي فيها الظل، لاحظوا باش تبان تنوع. ثم بالسكين غنمشي للطريق وندير اللون الاصفر اوكر والاحمر والابيض، غندوزو على الطريق. لاحظوا باش نعطي اضاءة خفيفة. شوفوا العملية ديال التوزيع بالسكين، غتحدد لي الطريق بشكل رائع، وغتزين لي المنظر وغتعطي واحد البهجة لهذا المنظر، وغتكملو. وغتكون هذه هي المراحل الأخيرة في هذا المنظر الطبيعي. بطبيعة الحال غنضيف إضاءات باللون الأبيض وبعض الرتوشات من هنا وهناك. غنضيف فيها اللون الأبيض في الواد، لأن اللون الأبيض خاصو يبان الانعكاس الضوئي الخارق اللي غيكون في هذه الجهة اللي مقابلة مع الانعكاس. وكتبقى واحد لمسة ضوئية للون الأصفر أوكر غنبينو فيها الانعكاس ديال السحب في السماء. وبهاد اللمسات بطبيعة الحال كذلك غنضيفو لون بنفسجي وأزرق وأبيض على هاد الجذوع باش يبان الانعكاس. شوفوا هاد الإضافة حتى هي عطات لي المنظر إطلالة أخرى. كيف ما قلت بهاد اللمسات الأخيرة نكون جهزت على المنظر الطبيعي ديالي، ولا أروع. منظر جميل رائع. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا، خديتوا شي معلومات جديدة، وكان الشرح مبسط وعجبكم المنظر الطبيعي ديالي. ما تنسوش يا أحبابي دائما دعم القناة بالاشتراك، الضغط على زر لايك، والبارطاج أو مشاركة الفيديو بين أحبابكم وأصدقائكم. تحياتي الخالصة لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.